يقولوا les Marocains et les Tunisiens sont très contents parce que l'Algérie n'a pas gagné. Oh, tu sais, لو كان نقول لك الكريغري تاع المراركه، انا مرت خويا marocaine، elle a tout كيما قال لك خسرت كاع الدار وخدتنا يما الجبانه، بابا الجبانه، خوتي، فهمتي؟ مني دخلت هنا والخلا في دارنا بعيد شرعك. C'est une Marocaine avec la carte bleue, alors je les emmerde حاشاك. Donc un message pour les Tunisiens et les Marocains. Les Tunisiens et les Marocains, واش نقول لكم؟ شدوا روحكم maximum, minimum، ما عندكم ما تقدوا. حنا رابحين ولا خاسرين، كي البارح كي اليوم، حنا ندوها بربي ان شاء الله، نزيدوا ندوها، وانتم الكريكري تاعكم ما يدير والو، c'est de la merde. D'accord.